شيء يستدعي انحناءك، ذاك طوق الياسمين. لا شيء يستدعي انحناءك، ذاك طوق الياسمين. لو تعلمين فاحت ريح جثة قلبي الميت من خيانتك وتعفن الجسد. أصبحت عاريا مصلوبا والطير تأكل من رأسي المسود. مزقت بخيانتك القرآن، مزقت الأديان، قتلت حمزة وشربت من الكبد. لا تقولي لي قدر ولا تقولي صدفة، إن الله لا يلعب بالنرد. بخيانتك أسقطت سقوف المساجد على مصليها، حطمت الخشبات، رجمت المعبد. هناك شيئان ليس لهما حدود، الكون وخيانتك. وبالنسبة للكون أنا لست متأكد، إن كانت الخيانة تولد فأنت لها الرحم، وإن كانت تموت فأنت لها الكفن. وليقولوا شهيدا قتل في خيانتها دفن. نسي آدم فنسيت من بعده الأمم، خانت حواء فخنت من بعدها، وقدمت تفاحة من شجرة الخون، وكسرت عصا موسى، وساعدت فرعون، وزدت ظلم كل من ظلم، وسرقت خاتم سليمان من يده وأعطيته للشيطان، وحرمت الصلاة والسنن، وحطمت سفينة نوح، وأغرقت قلب كل من أحب بالحقد والكره والندم، وأرشدت الجنود إلى مغارة يسوع، وقتلت كل من تبعه وأقسم، وفرقت بين الأوس والخزرج من بعد أن توحدوا، ورددت كل من أسلم. يا زوجة الشيطان، يا مدنسة الأديان، يا رسول بعثت لي من جهنم، قلت لك أحبك لآخر يوم بالعمر، أحبك يوم القيامة، أحبك يوم البعث والنشور. قلت لي سأموت إن افترقنا، سأموت إن ابتعدنا، سأقتل نفسي وربك الغفور. والآن أبحث عنك في صفحة الوفيات، في مقدمة النعوات اسمك مهجور. أبحث عنك في شهادات القبور، بين إكليلات الزهور، تحت أجنحة الطيور. من الذي يكذب بيننا؟ من الذي كسر آخر ما تبقى في مستنقع من قوارير العطور؟ من الذي جعل الخيانة عطرا له؟ من الذي طرد الحب من قلبه برائحة البخور؟ من الذي أطفأ القمر؟ من الذي شق بخيانته البحور؟ من الذي أطفأ بركانا من الحب بقطرة من قلبه المغرور؟ يا من كنت حبيبتي، يا من كنت حبيبتي، يحرم على قلبك ضخ الدماء كما يحرم عليه الحب. قلبك كان على القلوب عارا، يصب في قلبك أنهار دماء خيانته كما يصب الغيث من السحب مدرارا. قلبك إرهابي، قلبك قاتل، قلبك سفاح مجرم، قلبك كان ذباح ونحارا. يا قطة سوداء، يا أفعى سامة، يا أخطبوط متعدد القلوب غدارا. بأي ذنب يقتل قلب أحب؟ بأي ذنب يحب قلب قاتل الأقدار؟ متى استعبدت قلوب الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا؟ كمشت بكي، خلاص انتهينا، خلص الحكي، خلص الحكي، ما بقي بعينينا
لف حبل مشرق على رقبتي لشددت، لو أبصرت من القمر لأطفأت، لو مشيت على الصراط المستقيم لقطعت، لو أحببتك مرة ثانية لخنت، خيانتك كانت معيارا.